يا رب ادينا الصحة يا رب ادينا الصحة. ممكن اعمل حاجة بقى عبدالي اعمل حاجة ممكن خش انت بقى دايما تحش تحش خش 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 عمر 16 سنة وقد الحاجات اللي هم ما هو ده الشمع ده ايوه بلاش انا بص بص الصورة يلا يا استاذ يلا قلت 2-0 يلا هاني قال 2-0 اهو 2 اهو